نشكروا كاع الشعب الجزائري كبار وصغار، كاع الشعب الجزائري هضر معاه كي ولادنا كي خوتنا، كاع الشعب الجزائري، même الشعب الجزائري اللي بالخارج، اللي بالالمان، في فرنسا، ما بغاش. كاع العالم، كاع العالم، قول même العرب اللي يسمعوا بالجزائر ما بغاوش. الحمد لله. الحمد لله، حق بنتي بان، الحمد لله. ما تمنيتلاش الحبس، الحمد لله عطاوها الاعدام، الحمد لله. الحمد لله. دابا نقول لكم الله يجعل ربي يقطعوا له راسها باقرب وقت، باقرب وقت، باقرب وقت. هذا ما نقول. اش غادي نقول لكم؟ الله يجازيكم، بارك الله فيكم، من دولتنا، من رئيسها حتى الصغير التالي كاع في بلادي، même أمة محمد، même الدولة الإسلامية، même كاع كاع كاع، ما نخيرش غير واحد ولا واحد. لا، الحمد لله، مهما كان خير من الحبس، خير من الحبس، يقدر بالحبس ويخرج، هذه ما نقبلهاش. رانا فرحانين الحمد لله، درك يعطوا اعدام، رانا فرحانين. هذه يعني اللي كنت متمنيها صرات، الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، يستاهل، ده حقه. حنا دوك رانا فرحانين، دوك رانا كي نرقد نرقد.